للتاريخ، مباراة للتاريخ، كل شيء للتاريخ، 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 للتاريخ. يا عراق، يا عراق، نعم نعم، مهما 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 دجى الليل، بكرة الفجر يأتيني، بكرة الفجر يأتيني. وإته بخليجي 25، العراق بطل خليجي، العراق بطل خليجي 25. اسمع يلي ما تبي تسمع، العراق بطلا لخليجي 25. ها اخوتي، ها ها اخوتي، ها العراق بطلا لخليج 25. فعلوا ذلك، حققوا ذلك. لا تريد المغادرة، هذه الكأس تعشق العراق. نعم، رابع الألقاب، تأتي في المركز الثاني خليجيا العراق، وبعد 34 سنة اللقب عراقي والنقشة اللي عليه عراقية، يستحق العراق ذلك. 3-2. شكرا عمان. ابكي يبا ابكي، صيح يبا صيح. اي واحد يتكلم عن العراق الدمعة بعينه. بالفرح يبكي العراقي، بالحزن يبكي العراقي، لكن دموع الفرح يا رب تزيده، يا رب تزيده على هذا البلد. يستحق العراق منا كل ذلك، منا كل ذلك. شكرا شكرا عمان، احبك يا عراق. خالد، لك الكلمه.